مقام الشوق أور. مقام الشوق أور من مشتقات مقام العجم، لكن يعتمد على البيات من علامته الثالثة. يعني إذا عجم على الدو، دو ري مي بيكار، تصبح الفا نصف دييز. دو ري مي بيكار، فا نصف دييز، صول لا سي بيكار دو. يعني هو عجم وبيات من علامته الثالثة من المي، فا نصف دييز، صول لا سي.